صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألقت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله بأمي وأبي فتيتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد صلى الله على خاتم الأنبياء حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد